شوفوا ماجورين ولا مزيان لا صابر ما هو اي قدام وين؟ الناظرين هات الصور هاي خليها فوق لا انصار واحدة موجود حتى كذا ايوه اللي خوش ياسمين لا ياسمين حياكم الله اهلا وسهلا على الجناب جاي فاشبقي اهلا وسهلا
ماشي دخلنا وين قاعد؟ الله يبارك. سهل. هلا بعد روحي اشرب طبيعي النهاية اشرب طبيعي النهاية ويا هلا وكل هلا تنقل هلا هلا النهاية طبيعي طبيعي سكتة والله سكتة تمشيني مع حكيت يا ولد
وين ابو الطبيعي؟ اشرب طبيعي زاير شبيب يلا اخوي ما ثاني جبنا شبيب بالنسبه للبقره
تروح 100 جاوب تروح.
هو اللي يخش. ياسمين. لا ياسمين. موت موت تعليت انا وين اروح بعد؟ Thank you.